الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية. الحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله. إن نعمة بلوغ رمضان معاشر الأحباب والله لا نكافئها، ولو سجد أحدنا على الإبر ومشى على الشوك، لأن تحت الأرض أنين وبكاء يتمنون أن يعودوا لرمضان. لكن هل كل من أدرك رمضان سعد برمضان؟ هل كل من صحب رمضان سعد في هذا الشهر العظيم وكان هذا الشهر بوابة لإيمانه وتقاه؟ هناك بعض الناس قد حرم. أتدرون من أهل الحرمان في رمضان؟ أولئك الذين صامت بطونهم وما صامت قلوبهم، رفعت أعمال العباد إلا أعمالهم، مساكين صاموا صلوا تصدقوا فطروا أخذوا عمرة، ولكن الأعمال على وجه الأرض قد حبست. المصيبة أن القلوب ما صامت. أحبابي، لا أدري هذا الصائم الذي يريد أن يدرك في آخر الشهر عيد كيف يفرح وقد حرم الله الفرح على المتقاطعين. أيها الأخيار، الحديث طويل في فضل رمضان، أتكلم لك عن نوافله أستطيع، لكن قبل ذلك أخشى أنك تدخل في هذا المعين من الحسنات. شهر هو لله، الصوم لي، شهر جائزته لله عتقاء من النار، آخر الشهر يعتق ما لم يعتق في الشهر كله. أخشى أن تحرم أو أن تحرمي بسبب قطيعة، هجر، تدابر، غضب، شرهة، أي أمر يسبب عدم الوصل. ما أجمل صيام الأطفال. تدرون لماذا؟ لأن الطفل قلبه أطهر من ثوبه، ولأن الطفل لا يحمل الحقد. وأطفالنا يصومون، والله إن صيام بعض أطفالنا 7 سنوات أفضل من صيام صاحب 70 و40. تدري لماذا؟ لأن الطفل يختصم مع الطفل في الصباح ويصلح وياه الظهر، ونحن نحتاج أعوام طوال. أحبابي، بلا تطويل، إما أن تطهر القلب فيصوم، وإلا أخشى ألا تستفيد من رمضان، لأن الله ختم آيات الصيام فقال لعلكم تتقون، والتقوى لم تكن في البطن يوما، قال الحبيب التقوى ها هنا مكانها القلب. تقبل الله طاعاتك يا رب العالمين. ننشر علما، ننثر أدبا، نشعل همما، نرفع حجبا، نبذل في دعوتنا السبابا في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية.